أنا ما بدي لاحق مرة. عبد الحي بيروح. إذا بتبتسم بوجه هي المرة ميماتي بتخبرك بمحل إرصوي وبتحط المنظمة كلها تحت أمرك. ايه عبد الحي، أنا ضد كل أنواع المزح وخاصة مع النسوان. ميماتي اعمل اللي قلت لك عليه. معلم ما رح نستفيد من القصة. ماشي، أنا بروح يا ميماتي وأنت عود. خلص مثل ما بدك معلم، خلص لا تعصب، ليكني رايح. معلم إذا بدك حط هي معك. شو بدي أعمل بهالوردة؟ يعني إذا بدك شيء من النسوان معلم ميماتي، الوردة أحسن سلاح. أنجل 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 علي، راح أدفنكم بإيدي وازرع شجرة فوقكم واسقيها. كملوا مزحكم، كملوا. شبكوا ليش هيك عم تتقلوا عليه؟ معلم بغير هي الطريقة بيطق عقله.